السلام عليكم، مرحبا بكم في لا فورماسيون 3DS Max لا 6e séance جو بونس من لا فورماسيون. اليوم غادي نهضروا على ثلاثه ديال لي زايكون: select and move, rotation, select and rotate and scale, déplacer, rotation, échelle. وغادي نهضروا حتى على copy en détail. داكور، اول حاجه نجيو نرسمو بوكس، كليكيو في الاسباس او sur la hauteur, bouton droite, كبرو Alt W la fenêtre, voilà, cliquez, نجيو كليكيو على déplacer, كليكيو على déplacer, عندنا l'axe X, l'axe Y, l'axe Z. إلا كليكيت على l'axe Z دابا غنديبلاسي سويفون l'axe Z، وغادي نجر هكا. إلا بغيت نمشي شي بلاصة أخرى ما يعطينيش، يعطيني غير في لو سونس Z. في لو سونس X كليكي على لو سونس Y، ها هو تيولي بالصفر، يعني نفس القضية. l'axe Z نفس الشيء تا هو، إلا بغيتي دير شي سونس واحد آخر ما يعطيكش. إلا بغيت نحرك في هاد لو بلون هذا XZ نكليكي هنا، دابا نقدر نحرك في هاد لو بلون هذا XZ. بغيت نحرك في لو بلون YZ كليكي في هاد لو سونس هذا، تولي البلاصة اون جون، تتانديكي لك لو بلون فين غادي تحرك. إلا ندور باش يبان ليا، إلا بغيت لو بلون XY تا هو نفس الشيء، ولا بغيت نحرك في تو لي سونس تنجي نكليكي على هاد الكارو هذا. دابا نقدر نحرك في كاع لي سونس. داكوغ، هادي بالنسبة لديبلاسي. نشوفو روتاسيون. روتاسيون نتا نكليكيو عليها، تيبان لك هنا عندنا ثلاثة ديال لي زاكس نفس الشيء. عندنا هاد لا كولور هذا اون فيغ، مثلا نحط عليه تيولي اون جون، هذا في لو بلون اكس زد. وعندنا هذا اللي بالاحمر في لو بلون Y Z، وعندنا لو بلون X Y هو هذا، وهذا اللي اون جون. الا بغيت نحرك في لو بلون X Z غنجي عند الاحمر وندور. دابا تيدير ليا روتاسيون سويفون لو بلون X Y Z. دور بحال هكا، داكوغ. الا بغيت نحرك في لو بلون الاخر اكس زد تنجي لهاد الكولون الاخر، لو سيركل الاخر. بهاد لاقاس بغيت نحرك في لو بلون اكس، في لو بلون اكس اي تنجي لهاد الازرق وتندور بحال هكا. داكوغ، الا كليكيت هنا الوسط نقدر نحرك فين ما بغيت. انا ملي تنكليكي تتولي واحد لو سيركل بالكري. دابا نقدر ندور في كاع لي سونس، يعني ما تبقاش عندك علاقه بهاد لي زاكس. داكوغ، نجيو ديزاكتيفيو لايكون، كليكيو على لوبجي راه باقي ديجا سيليكسيوني. نجيو دابا ليشيل، كليكيو هنا تيخرج لينا هاد التريونغل هذا.
الا بغيت نكبر لوبجي كامل تنجي للوسط ديال التريونغل و تنجر فوق ولا الا جريت لتحت تيصغر، الا جريت الفوق تيكبر. داكوغ. الا بغيت نكبر غير فواحد لو سونس، يا اما في لو سونس اكس ولا لو سونس ايغريك ولا لو سونس زد، تنخرج على هاد لو سيركل هادي، مثلا تنجي لاكس اكس و تنكبر في هاد لو سونس اكس. بغيت لو سونس زد تنجي لو سونس زد ونكبر. ايغريك تا هو نفس الشيء، تنجر و تنطلق. داكوغ. دابا حنا شفنا روتاسيون، ديبلاسي و ليشيل. دابا نهضرو على كوبي. نجي ندير بوكس، سيليكسيوني هنا في ليسباس، كليكي. داكوغ. نجي نختار هنايا ديبلاسي. الا بغيت ندير كوبي يا اما تندير شيفت كما كنت وريتكم، كليكي على شيفت ونجي ونجر من هنايا. دابا ملي تنطلق، ملي تنجر تنطلق تيعطيني هنايا كوبي و تيعطيني لو نومبر دو كوبي اللي بغيت، شحال بغيت. هاد الخاصيه كاينه في هاد لابارتي ديال شيفت. لابارتي الثانيه اللي غنشوفو راه ما فيهاش هاد القضيه، هاد الخاصيه هادي ديال لو نومبر دو كوبي. الا بغيت مثلا جوج تنكليكي لو نومبر تنقول ليه اوكي، تيعطيني جوج ديال لي كوبي. داكوغ. ندير كونترول زد. الطريقه الثانيه تجي هنا الايديت، تجي هنا الكلون، كليكي عليها تيخرج لك عاوتاني هاد لوبسيون كوبي انستانس ريفيرنس. واش بغيتي الكوبي اللي غادي دار تكون عندها علاقه مع، الا درت انستانس ولا ريفيرنس، الا درتها يعني الكوبي اللي غادي تكون عندها علاقه مع هاد البوكس الاول. يعني الا بدات موديفيت في هذا راه حتى الثاني غادي يتبدل. انا نشوف هادشي كامل دابا. كليكي اوكي صافي، وغادي نجي لوبجي ونجر. فما تنكليكي على شيفت لا والو. دابا داكوغ. بغيت عاوتاني القضيه ديال لو نومبر، ما تيعطيناش لو نومبر هنايا. الا بغيت مثلا جوج ديال لي كوبي ولا 3 ما تيعطيهاش ليا بهاد لا فاصون هادي. داكوغ. انا غادي ندير انستانس واحد اخر، انستانس ندير ليه كوبي اوكي. يعني دابا هذا عنده علاقه مع هذا، هذا عنده علاقه مع هذا. غادي ندير اون اوتر كوبي نيت، ندير لها ريفيرنس باش تعرفوا المعنى، الفرق لا ديفيرونس بيناتهم. داكوغ. فوالا. دابا نكليكي على هذا مثلا الاول، وغادي نجي هنا موديفاي ونبدل مثلا في لي ديمونسيون ديالو. هانتوما الا لاحظتوا تيتبدل غير هو بوحدو، هادو ما تيوقع ليهم والو. غادي نجي دابا لهذا، هذا نبدلو حتى هو، نشوف واش هاد الجوج هادو، حيت قلنا هذا قلنا درنا ليه انستانس بارابور هذا، وهذا درنا ليه ريفيرونس مع هذا. دابا نبدلو حنا هذا. هانتوما الا لاحظتوا تيتبدلو بثلاثه. داكوغ. الا موديفيت في هذا راه تيتموديفيو في ثلاثه، الا موديفيت في هذا ما عنده حتى علاقه بهم، تيتموديفا بوحدو. هادو تتبقى دائما بيناتهم علاقه. هذا ريفيرنس، الا جيت لهذا موديفيتو، هذا درنا ليه انستانس تموديفاو، هذا اللي درنا ليه ريفيرنس بين مع هذا ما عطانيش كاع الموديفيكاسيون. الا بغيت نموديفي فيه خاصني نجي هنا البوكس، كليكي عليها وندير ليه ميك اونيك، يعني نحيد ليه هذيك ريفيرنس، يعني يولي بوحدو. الا درت ليه ميك اونيك دابا نجي هنايا كليكي على باند، دابا نقدر نموديفي فيه. هانتوما لاحظتوا تنموديفي فيه والاخرين ما تيتموديفاوش.
داكوغ. الا لاحظتو هنايا كاينه تتكريا ليا واحد لابار. دابا هاد البوكس هذا ولات واحد لابار هنايا، يعني هاد لي كاركتير هادو الا بغيت نهبطهم، الا بغيتهم ينقزوا عند هذا اللي ريفيرنس معاه، غنجر هذا من هنا للفوق ونهبطو لتحت. هانتوما لاحظتو هما تبدلوا بثلاثه. فوالا هذا هو اللي كاين بين الفرق بين كوبي وانستانس وريفيرنس. وشفنا ديبلاسي، روتاسيون، اشيل. غنساليو هاد لا سيونس هنايا، ولا سيونس الجايه ان شاء الله نكملو. شكرا، ما تنساوش ديروا جيم وابوني وتفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد. شكرا.